وبركاته. مع حضراتكم فاتن من شركه فارست اونلاين. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا، وكل سنه وحضراتكم دايما طيبين. جايبه النهارده منتج مختلف زي ما انا معوداكم من شركتنا الجميله. كل منتجاتنا الجديد في جديد هتلاقوه عندنا، بس منتج لا غنى عنه في اي بيت. لازم كل ست او راجل لازم يكون يقتني المنتج ده. المنتج اللي جايبه لكم النهارده مش هتلاقوه غير عندنا احنا بس. اللي جايبها لكم النهارده مكنسه السياره يا جماعه، عشان ما نتعبش وما ندورش، ويعني حاجه كده في منتهى الجمال والرقه والشياكه. دي مكنسه السياره، خفيفه جدا في الحجم بتاعها وكمان صغيره، نقدر نحطها في العربيه بتاعتنا واحنا سايقين. يعني مش هنروح لاي مكان ننضف فيه عربيتنا وكده، لا احنا هنجيب لكم يعني المغسله بيتكم صحيح زي ما بنقولوا. هنتعرف مع بعض على المنتج شكله من جوه عامل ازاي. كله هيستغرب يقول لي هو في حاجه اسمها مكنسه السياره؟ هقول لكم ايوه، احنا دايما بنجيب لكم الجديد في الجديد، وكل ما هو جديد هتلاقوه عندنا بس في شركتنا الجميله. هنشوف مع بعض شكل ايه المنتج عامل ازاي. مكنسه السياره يا جماعه ده شكلها تمام. تشتغل على ولاعه السياره دي، كمان القطعه اللي معاها اللي هي بتشفط الهواء، تشفط التراب من العربيه بتاعتنا، بتوصل للاماكن الضيقه جدا في جوه العربيه. الطابلو تقدر يعني الكراسي، كل حاجه بنقدر ننضف بيها العربيه بتاعتنا بكل سهوله، بدل ما ندفع فلوس لحد ان هو ينضفها لنا. لا احنا نقدر ننضف الحاجه دي بنفسنا. احنا نقدر نحافظ على عربيتنا، نخليها دايما جديده، مهما طال عليها الزمن هتفضل جديده عشان احنا منضفينها. نقدر نحطها في عربيتنا، بتاخد مساحه صغيره خالص يا جماعه. ده شكلها مكنسه السياره، بتشتغل على ولاعه السياره، يعني مش بتحتاج اي حاجه نشتغل بيها، لا هي ولاعه السياره بتحطها بس كده في المكان المخصص ليها، وتقدر تظبط السياره بتاعتك وتنضفها بكل سهوله خالص. يعني انا عايزاكم يعني مش مخليه في نفسكم في اي حاجه، يا ريت اللي عايز الاوردر ده يكلمنا، لان فعلا كميتها محدوده جدا جدا، وكمان سعرها قليل جدا، وسعرها في يعني يقدر اي حد يقتنيها ويشتريها، وكمان عاملين عليها عروض كويسه جدا، وكمان الشحن مجانا. فيا ريت تكلمونا بسرعه عشان تلحقوا تستفادوا بالعرض الجميل خالص. وانا في انتظار طلبات حضراتكم. ما تنسوش لو حابين تطلبوا المنتج يا ريت تكلمونا على الارقام اللي موجوده في الشاشه. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، وما تنسوش تفعلوا الجرس